مداومات الأفكار تدرك المعاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي وافنى عن المحسوسات بغيبة كافي الذات تشهد المغيبات شهرة لا خافية لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي يظهر لك سر الصفات قائم بالمكونات إياك تشرك بالذات واحذر من البليات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي منزه عن الحلول عن دائرات العقول وزد ما فاق المنقول طريق البرهانية لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي إن أردت يا مريد تدخل حضرات التوحيد الزم مقام التفريد سرا وعلانية لا إله إلا الله لا إله
الأسباب فدم على قاع الباب تدخل حضرات الأحباب هم سادات الأتقياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي يا إلهي ومالكي أنت تعلم فحلي وأبي ما قد حل قلبي من هموم واشتغال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا ربي خذ بيدي وما لك تتنام بفحلي وبما قد حل قلبي من هموم واشتغال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنت القديم في الأزل أنت اللطيف لم تزل الطف فينا بما نزل يا واحدا في ملكه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنت العليم بحالي فلا تخيب سؤالي يا ربي داوي فؤادي من كل داء عضال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له يا ضيعة العمر لما
عليه يا مولد القرب
والقرب واذكر إليه لوعاتي وحبي جمال الذات محمد الهادي نور الصفات كنزي واعتمادي حال الممات جعلته زادي عند السؤال يقول أنا لها الله كلمة محلاها بذل الوصال سلم على طه سلم عليه يا مريد القرب واذكر إليه لوعاتي وحبي والنبي وليس في كسبي صبري محال عن حضرات العرب نور الحبيب يا عاشق يسلب منه لبيب إذ يراه يجذب أمر عجيب يدري من يقرب عند الوصال ذي المعنى يرى الله كلمة محلاها برد الأطفال سلم على طه سلم عليه يا مريد القرب واذكر إليه لوعاتي وحبي والعبيد وليس في كسبي